دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو تمام پریشانی سے، تمام بلا و مصیبت سے محفوظ و مامون عطا فرمائے، آمین۔ دوستوں آج ہم آپ لوگوں کو ایک ایسی دعا سنانے جا رہے ہیں جس کو آپ صرف ایک مرتبہ سن لیتے ہیں تو آپ کا ہر بگڑا کام فوراً بن جائے گا۔ دوستو یہ ایک ایسی دعا ہے جس کو جس مقصد کے لیے بھی سن لیا جائے تو وہ مقصد فوراً پورا ہو جاتا ہے۔ جس گھر میں بھی اس دعا کو سنا جاتا ہے اس گھر میں بے شمار برکتیں اور رحمتیں ہوتی ہے اور اس گھر کے تمام لوگوں کو اللہ تعالی ہر پریشانی سے، ہر بلا و مصیبت سے دور رکھتا ہے۔ یہ وہ دعا ہے جس سے آپ اپنے بگڑے کاموں کو بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ اس دعا کو رات کو سن کر سو جائے تو آپ کو صبح ہونے تک اس کام کو پورا ہونے کی خوشخبری مل جائے گی۔ اگر آپ لوگ اس دعا کو صبح سنتے ہیں تو آپ کا وہ کام بن جائے گا، آپ کو اس کام کو پورا ہونے کی خوشخبری مل جائے گی۔ آپ اس دعا کو سنتے سنتے جو بھی سوچو گے وہ فوراً پورا ہو جائے گا۔ اگر آپ کی کوئی حاجت ہے جو پوری نہیں ہو رہی ہے تو آپ اس دعا کو سن لیجئے گا تو آپ کی وہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ اس دعا سے آپ کی ہر ایک حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کی ہر بیماری پریشانی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ تبارک و تعالی، اور آپ کے گھر سے مصیبت بھی ختم ہو جائے گی اور آپ کے گھر میں بے شمار خوشحالی آ جائے گی۔ اور آپ کو اس دعا کو پڑھنا نہیں ہے، صرف سننا ہے، لیکن دعا کو سننے کی کچھ شرطیں ہیں جو آپ دھیان سے سمجھ لیجئے۔ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اگر آپ اس دعا کو سننا شروع کر دیے ہیں تو اس دعا کو ادھورا چھوڑ کر نہیں جائیے گا، اور دوسری شرط یہ ہے کہ یہ قرآن کی آیتیں، درود پاک وغیرہ ہے۔ اگر آپ قرآن پاک سے محبت کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر دے۔ میں اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، یا اللہ جن لوگوں نے بھی اس دعا کو سنا ہے اور جن لوگوں نے بھی اس ویڈیو کو لائک کیا ہے، یا اللہ اپنی رحمت سے ان لوگوں کے تمام بگڑے کاموں کو بنا دے اور تمام حاجتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، آمین اللہم آمین۔ ہو سکے تو کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دے، کیا پتا کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ پیارے پیارے دوستو آپ اپنے مقصد کو اپنے دل میں رکھ لیجئے، اب آپ بس اس دعا کو سن لیجئے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ آئیے دوستو اس دعا کو شروع کرتے ہیں۔ آپ سب بھائی بہن اس دعا کو دل لگا کر سننا شروع کر دیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد عبدک ورسولک وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين،
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.